تجربتي مع الزيارة كانت تجربة كتير حلوة وناجحة. كانت كتير تجربة مميزة، إن كان من ناحية الأسئلة العميقة أو التصوير الإخراج، وأكثر من هيك كمان كان في نسبة مشاهدين كتير كبيرة مش قليلة أبداً، وهيدا ضاف لإلي كمان شيء حلو ومهم على مسيرتي الفنية إذا بدي أقول. ميرسي كتير للزيارة، ميرسي موريال، دونيس وفريق العمل. يعطيكم العافية وبحبكم كتير.